السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. اليوم عندنا تكشيطة مخدومة بالسفيفة، السفيفة ديال الصم. كما كتشوفوا الخدمة ديالها كتجي راقية ورائعة، يعني الموديل ديالها راقي ورائع. إلا كان عندك الثوب هذا وباغا تخيطيه، هنا هاد الخياطة كتجي فيه مزيانة. كما كتشوفوا الثوب التحتاني راه دايرين ليها الثوب يعني الساتان غليظ، درنا له الفتاحي بجناب، يعني موديل راقي ورائع. الى عجبك هذا الموديل هذا وبغيت تخيطي بحالو ما كانش عندك الثوب، راه تواصلي معنا في الواتساب. حنا راه كنتكلفوا بيتوب وخياطه والارسال، راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور دكاله. كما كتشوفوا الموديل ديالها راقي ورائع، تكشيطه او قفطان deux pièces، كيجي بالسفيفه مضوبله وعندها حتى الفتاحي، كيجيو عندها الفتاحي في الجناب ديال التكشيطه. كما كتشوفوا الخدمة ديال الصم، يعني الصم جا في اللون ديال التكشيطه جا dégradé، الخدمة ديالها ملكية مخزنيه. الى عجبك هذا الموديل هذا راه كتسكرينيه صيفط لنا في الواتساب، وكنقول الثمن ديالها بشحال كتطلع بيتوب وخياطه، الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. كما كتشوفوا راه السفيفات مضوبلين حتى لتحت. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور. الا كان عندك الثوب راه كتصيفطي لينا، الا كنتي بعيدة من سيدي بنور وبغيت تخيطي عندنا راه كنعطيوك العنوان ديال المحل وكترسلي لنا الثوب ونديروا لك هاد الخدمة هذيك. الا ما كانش عندك الثوب حنا راه كنتكلفوا بالثوب وخياطه، يعني المحل راه كنديروا فيه الخياطة، نخيطوا فيه ال client. المحل راه في سيدي بنور دكاله. كما كتشوفوا الخدمة ديالها راقية ورائعة ديال التكشيطه مخدومة بالسفيفه ديال الصم. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا بال partage والضغط على زر الاعجاب باش تبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم اخر الموديلات اللي كنخدموا في المحل كنشاركوا معكم. شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.